السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم سمر حماد. برحب بيكم على قناة سمر كروشيه، وأتمنى أن أقدر أقدم لكم فن الكروشيه بشكل مختلف ومميز، وأسأل الله التوفيق في القول والعمل. بسم الله، نبدأ تحفة جديدة. فيديو اليوم هستخدم خيوط المكرمية القطن. الخيوط مصنعة في مصر، بتتميز بتعدد الألوان وخفة الوزن والمرونة والسلاسة في العمل. بقدر من خلاله استخدمه في اكتر من مشروع من مشاريع الكروشيه. وزن البكرة يتراوح من 200 ل 250 جرام. بستخدم ابرة من 3 ل 4 ملم حسب سمك الفتلة. سمك الفتلة حوالي 3 ملم. هحط لكم رابط جروب الخامات في صندوق الوصف. بسم الله، نبدأ طريقة العمل. فيديو اليوم مميز، وهو عبارة عن تحدي البكرة الواحدة. ازاي من خلال بكرة بوزن 200 أو 250 جرام إني أشتغل شنطة كروس تصلح للبنات في السن المحير أو فيما فوق. أتمنى أشوف تطبيقاتكم على الجروب المرفق للقناة. هحط لكم رابط الجروب في صندوق الوصف. أتمنى مشاركة التطبيقات من خلال الجروب. هشتغل بمقاس إبرة 4 ملم. عقدة البداية، عدد سلاسل البداية 26 سلسلة. ارتفاع سلسلة. العمل هيكون عن طريق غرزة الفاونديشن، وهي بتكون عبارة عن في الحلقات خلف الخلفية أو الحلقات اللي في خلف السلاسل. في هذا البروز بنزل بالإبرة تحت الحلقة واشتغل أول غرزة حشو. ارتفاع سلسلة، وبقلب الشغل وهبدأ أشتغل في أول غرزة حشو. بدخل بالإبرة في الحلقة الخلفية مع الحلقة الأمامية في السطر السابق. معايا 3 حلقات على الإبرة. بسحب الخيط واخرج من حلقتين. معايا حلقتين على الإبرة، بسحب الخيط واخرج من حلقتين بحلقة واحدة. تاني، الغرزة اللي بعدها بدخل بإبرة تحت الحلقة الخلفية منها مع الحلقة الأمامية في السطر السابق. بسحب الخيط واخرج من حلقتين، بسحب الخيط واخرج من حلقتين. نفس الطريقة، حلقة خلفية مع حلقة أمامية في السطر السابق. معايا 3 حلقات على الإبرة. بسحب الخيط واخرج من حلقتين، بسحب الخيط واخرج من حلقتين. الغرزة دي بتدعم القطعة بشكل كبير، وفي نفس الوقت شبيهة لغرزة الحشو.
ولكن الفرق إن القطعة بتكون مدعمة بشكل كبير. لو تلاحظوا إني بشتغل السطر الواحد هو سطر مزدوج من الأمام ومن الخلف، لذلك القطعة بتكون مدعمة، وده سر تدعيمها، إني بشتغل غرز الحشو من الأمام ومن الخلف في نفس الوقت. هكمل للآخر وهرجع لكم تاني. الغرزة الأخيرة بتكون مايلة للخلف قليلا. أهم حاجة ما ننساهاش الحلقة الخلفية مع الحلقة الأمامية في السطر السابق، ومن الأفضل ليكي إنك تعدي الغرز كل سطر. برتفع سلسلة وبنفس الطريقة هكمل الشغل. ده بيكون السطر الأول بالنسبة لي في الواجهة، الحلقة ونازل منها ضلعين، ده واجهة العمل. هكمل بنفس الطريقة بنفس الغرزة الأولى من السطر، حلقة خلفية مع الحلقة الأمامية في السطر السابق 3 حلقات، بسحب الخيط واخرج من 2، بسحب الخيط واخرج من 2. بنفس الطريقة هكمل ده كده السطر الأول، ودلوقتي أنا هبدأ أكون السطر التاني. السطر الأول، السطر التاني. انتهيت من الجزء الأمامي للشنطة، اشتغلت 12 سطر من غرزة الحشو، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. ال12 سطر حوالي من 10 إلى 10.5 سنتيمتر. طبعا الطول بالسنتي بيختلف بشغلك وشدة ايدك في الخيط وفي سمك الخيط وفي مقاس الإبرة. نركز مع بعض الخطوات اللي جاية. برتفع سلسلة، بقلب الشغل، وفي أول غرزة حشو بشتغل بنفس الطريقة. السطر ده مهم جدا لأنه بيكون بداية لمرحلة تكوين القاعدة ورسمها. هنشوف مع بعض ازاي.
هرتفع سلسلة، هبدأ أكون القاعدة. المفترض إن السطر ده هو السطر ال12 من الجهة الأمامية للشنطة، ومن الأفضل إني أعلمه بالماركر للتوضيح. هقلب الشغل وهبدأ أول سطر في القاعدة. هشتغل فين؟ هشتغل في الحلقة الأمامية للغرز، هي أول غرزة في الدور، الحلقة الأمامية منها بدخل بالإبرة واشتغل غرزة حشو. الحلقة الأمامية بشتغل غرزة حشو. ترتفع سلسلة واقلب الشغل. شايفين بداية القاعدة أول سطر فيها عامل ازاي؟ شايفين التانية؟ ده اللي أنا عايزة أوصله. لو تلاحظوا معايا حلقة أمامية وخلفية فقط، هبدأ في السطر ده اشتغل في الحلقات الخلفية من الغرز. بدخل بالإبرة تحت الحلقة الخلفية واشتغل غرزة حشو. إذا السطر ده هشتغل كله غرز حشو في الحلقات الخلفية. برتفع سلسلة واقلب الشغل. من الملحوظ ليكي وجود الحلقات في الغرزة الأساسية للشنطة، حلقة خلفية مع حلقة أمامية في السطر السابق. إذن هشتغل الغرزة الأساسية للشنطة بنفس الطريقة. هرتفع سلسلة واقلب الشغل، والسطر ده هشتغله بنفس الغرزة الأساسية للشنطة. هكمله للآخر وهرجع لكم تاني. هرتفع سلسلة. لو تلاحظوا معايا دي واجهة الشنطة. هبدأ دلوقتي أشتغل السطر الثالث والأخير في قاعدة الشنطة بنفس غرزة الشنطة الأساسية. ارتفاع سلسلة واقلب الشغل، وبكده تكون قاعدة الشنطة انتهت اهي. ده المطلوب، انها تكون في تانية كده.
قاعدة الشنطة عبارة عن 3 سطور من غرز الحشو. ده الأول، التاني، التالت. ومن الأفضل ليكي إنك تعلمي السطر التالت والأخير من القاعدة، لأن أنا دلوقتي هبدأ مرحلة تكوين الجزء الخلفي للشنطة مع القلاب، ولكن حابة أقيس عرض القاعدة حوالي 2 ل2.5 سنتي. السطر اللي بعد كده هشتغله ازاي؟ نركز مع بعض. هشتغله بنفس غرزة الشنطة، هخلصه وهرجع لكم تاني. برتفع سلسلة، وبكده القاعدة وضحت بشكل أكبر وواضح حدودها من الأعلى ومن الأسفل. بقلب الشغل، ومن السطر ده هبدأ أشتغل في الحلقات الأمامية من الغرز. أهي الحلقة الأمامية فقط. هشتغل غرز حشو في الحلقة الأمامية من الغرز فقط. ارتفاع سلسلة وبقلب الشغل. شايفين القاعدة واضح جدا حدودها، وواضح الكسرة من الأعلى ومن الأسفل. في السطر ده هشتغل في الحلقات الخلفية من الغرز. ارتفاع سلسلة وهقلب الشغل، وهيكون واضح وجود حلقات الغرزة الأساسية للشنطة، والمفترض إنها الحلقة الخلفية من الغرزة مع الحلقة الأمامية في السطر السابق. وهبدأ من هنا الرجوع للغرزة الأساسية للشنطة والتكملة للمنطقة الخلفية مع القلاب. بنفس الطريقة هرتفع مجموعة من السطور شاملة الجزء الخلفي من الشنطة مع القلاب. انتهيت من القطعة. اشتغلت حوالي 22 سطر، ما يعادل 17 ل 18 سنتي. هبدأ أفصل الخيط. في المرحلة دي بتبدأي تختاري واجهة الشنطة، سواء شريط ستان أو مغناطيس جلد أو لسان جلد أو قفل معدني حسب الخامات المتوفرة عندك.
طول القطعة 30 سنتي. دلوقتي هبدأ مرحلة تكوين جوانب الشنطة. بنفس الغرزة وبنفس الطريقة، عقدة بداية، هشتغل 4 سلسلة، ارتفاع سلسلة، وهشتغل في حلقات خلف الخلفية غرز الفاونديشن. تحت الحلقة غرزة حشو، نفس بداية الشنطة. بنفس الطريقة هرتفع عدد من السطور وهو 12 سطر بطول الجزء الأمامي للشنطة. هشتغل 12 سطر، هخلصهم وهرجع لكم تاني. انتهيت من القطعتين، اشتغلت 12 سطر لكل قطعة. مرحلة التشبيك مهمة جدا. دي حلقة غرزة الحشو وأسفلها ضلعين غرزة الحشو. بيتم التشبيك أسفل ضلعين غرزة الحشو في كل قطعة زي ما واضح قدام حضراتكم.
طبعا تقدري تبطنيها، تقدري تركبي سوستة، تقدري تدعميها بالفوم، راجع لاختياراتك ولذوقك. الموديل بسيط جدا، سريع في التنفيذ. الموديل مناسب لجميع الأعمار بداية من سن 10 سنوات إلى السيدات. الشنطة خفيفة في الوزن. المكرمية القطن بيتمتع بكثرة ألوانه الصيفية وأيضا الشتوية. الموديل شيك جدا جدا ومناسب وليه يطلع مع أي أوتفيت صباحي أو مسائي. سعيدة جدا بالتحدي وأتمنى تشاركوا تطبيقاتكم على الجروب المرفق للقناة. هسيب لكم لينك الجروب في صندوق الوصف. لو عجبك الفيديو أتمنى منك الدعم باللايك والشير، ولو انتي مش مشتركة في القناة تدوسي على زرار سبسكرايب وتفعلي زر الجرس عشان يوصلك أي إشعار لأي فيديو جديد أنا بنفذه. أشوفكم في تحفة جديدة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.